السلام عليكم ورحمة الله. بكل الخير يتجدد لقاءنا معكم نشوى من قناة أسرار النبات والبيئة أكتيف وومن. فيديو النهاردة عن سماد الخميرة، هنتعرف على طريقة تحضيره وفوائده والأوقات الصحيحة لاستخدامه. فضلا قبل ما نبدأ الفيديو ياريت كلنا ندعي لإخواننا البواسل في فلسطين اللي بيتعرضوا لكل أنواع القمع اللا إنساني. اللهم نستودعك أهل فلسطين فاحفظهم وثبتهم وأيدهم بنصرا من عندك، آمين يا رب العالمين. بسم الله. نبدأ فيديو اليوم. هنحضر النهاردة سماد الخميرة بطريقتين. الطريقة الأولى الخميرة البيرة والعسل الأسود، والطريقة التانية الخميرة الفورية والسكر. هنحتاج للطريقة الأولى لتر ماء فاتر مش ساخن عشان ما يقتلش الفطر الموجود في الخميرة، وعسل أسود أو ملاس، وده بيستخرج من قصب السكر، يعني ما هواش العسل الأبيض أو عسل النحل. كمان هنحتاج خميرة فورية ودي موجودة في المخابز. هنبدأ بالطريقة الأولى. هنضيف قطعة خميرة بحجم 2 سنتي في لتر مية فترة وندوبها كويس قوي. بعد ما دوبناها هنضيف 3 أو 4 معالق عسل أسود أو العسل الأكحل، لو مش موجود هيبقى هنستخدم الملاس. بعد ما ندوبهم هنغطيهم بأي قماشة وهنسيبهم في مكان دافي بعيد عن الضوء لمدة 12 ساعة. هنيجي للطريقة التانية. هنحتاج لتر ماء فاتر وهنسيب مسافة في الإناء لندي فرصة لعملية التخمر. هنضيف معلقة خميرة فورية وده بيبقى شكلها، هي بتكون عبارة عن حبيبات. هنرج الإزازة كويس قوي ونخلط الخميرة مع المية. بعد خلط الخميرة والمية هنضيف معلقة سكر ونرج تاني الإزازة، وهنقفل الإزازة طبعا في مسافة أمان موجودة فيها. لو في أي قلق هنخلي الغطاء يعني مش محكم قوي. بالنسبة لمضاعفة الكمية ممكن نضعفها براحتنا، لكن هتبقى بنفس المقادير، يعني معلقة خميرة فورية ومعلقة سكر لكل لتر مية، أو مكعب خميرة و3 أو 4 معالق عسل أسود لكل لتر ماء. الكمية دي هي الكمية الصحيحة، لأن أي زيادة في كمية الخميرة هتكون سبب في جذب كائنات الأعفان الضارة الموجودة في التربة. هنسيب المحلولين أو السمادين لمدة 12 ساعة زي ما قلنا في مكان دافئ بعيد عن الإضاءة. ده شكل السماد بعد 12 ساعة. حصلت عملية التخمر. أضيف بس شوية مية لأن كمية المية كانت أقل من اللتر عشان نتفادى أي فوران يحصل في الإناء بعد عملية التخمر. دلوقتي هنتعرف على فوائد سماد الخميرة قبل ما نستخدمه على النبات. أولا الخميرة بتحتوي على هرمونات نباتية وطبيعية، وهي المسؤولة عن تنشيط وتقوية وتثبيت الجذور، فبالتالي بتزيد نسبة الماء والأملاح والعناصر الموجودة في التربة. 2 بتعتبر مقوي عام للمجموع الخضري. 3 بتزيد نسبة الإزهار وعدد الثمار وحجمها. 4 الخميرة بعد عملية التخمر بينتج عنها كحول بيزيد من نسبة السكريات داخل الثمار، وده بيؤدي لتحسين مذاقها. 5 بالنسبة للعسل بيحتوي على الحديد والجلوكوز، وبعد خلطه بالخميرة بينتج بكتيريا نافعة تعمل على تكسير العناصر الموجودة في العسل فتجعل النبات يمتصها بسهولة. أيضا السكر بيعتبر مقوي ومغذي عام للنبات وبيزيد من حيويته وتألقه. دلوقتي هنشوف ازاي هنستخدم السماد مع النبات. اولا هيكون عن طريق الري، والري هنضيف كمية حسب حجم القصيص الصغير هنضيف تقريبا ربع كوب من السماد، القصيص الاكبر نص كوباية، وهنزود الكمية كلما زاد حجم القصيص. هروي وقت الغروب. ممكن نرش الورق رشة خفيفة واتركه لمدة ساعة او ساعة ونص. بعد كده هرش الاوراق دي كلها بمية عادية من غير اي اضافات، علشان لو سبت المحلول على الورق هيكون عرضة لانجذاب الحشرات نتيجة للمادة السكرية الموجودة في المحلول حتى لو كانت خفيفة. ده كان عن كمية الري. بالنسبة لمواعيد الري هنروي كل الزرع اللي موجود عندنا حتى الصباريات والعصريات مرة كل 3 أسابيع أو مرة كل شهر كتغذية وتقوية للنبات والجذور. مش هنستخدم السماد للنبات إلا بعد 10 أيام من الزراعة، يعني لو 10 أيام، لو النبات قبل 10 أيام من الزراعة مش هستخدم المحلول. كمان ملحوظة، هنراعي ما نزودش في كمية الخميرة وقت تحضير المحلول، لأن أي زيادة في الكمية هتضر بالنبات.
هنروي كل النباتات زي ما احنا شايفين كده، دي عصريات وصبار، وده روزميري ونبات الريو. عندي كمان نبات الفلفل بدأ يثمر، هروي بالسماد مرة كل اسبوع او مرة كل 5 ايام لمدة اسبوعين. طب الباقي من السماد هحتفظ بيه لمدة 10 ايام او 13 يوم في مكان برضو بعيد عن الضوء. زي ما احنا شايفين ده جرجير عندي عمر 13 يوم، هرش رشة من السماد على التربة. وزي ما سبق وذكرنا ان احنا مش هنستخدم السماد لعمر النبات قبل 10 ايام. دي قارورة او قلة فخار بضيف لها المية علشان تخلي دايما التربة رطبة حتى لو تأخرت في ريها. حبيت بس اوريكم الفكرة. في بعض الأسئلة بتيجي بيكون فيها ان بعد استخدام سماد الخميرة الزرع حالته تدهورت او ماتت. ده بيرجع لسببين: اما كمية الخميرة اللي استخدمناها وقت تحضير السماد كانت كمية كبيرة، او ان احنا افرطنا في استخدام كمية الري اللي روينا بيها من السماد. وده كان الفيديو بتاعنا النهاردة. حضرنا فيه سماد الخميرة بطريقتين: الخميرة البيرة والعسل، والخميرة الجافة والسكر، وتعرفنا على فوائد السماد ومواعيد وطريقة استخدامه. أتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو، ولا تنسوا عمل لايك وسبسكرايب بتفعيل زر الجرس كي يصلكم كل جديد. شكرا لدعمكم وحسن متابعتكم، إلى أن نلتقي في فيديو جديد. أترككم في رعاية الله وأمنه. السلام عليكم ورحمة الله.